باش نبداو واضحين، البودكاست كيف وكيف اي contenu موجود على ال digital جاء مع الثورة الرقمية ووجود الانترنت في حياتنا. اما البودكاست راهو محتوى صوتي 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 صوتي، معناتها صوتك هاو. اما كان تصور في فيديوهات ما فيها باس، اما هذا ما يمنعش الصوت. donc كي نحكيو على بودكاست نحكيو على محتوى صوتي فيه un contenu نتاع حلقات. مش نعمل بودكاست معناتها حلقه، معناتها مسلسل هو حلقات، ال série حلقات، بودكاست معناتها كيما كلمة مسلسل ولا كلمة série. donc فما حلقات في وسطه نحكي فيهم عن موضوع معين، ال diffusion نتاعهم تصير بال flux RSS. هذا نحكيو عليه نهار اخر. donc الناس اللي تعمل في بودكاست وتهبط فيه على فيسبوك وانستغرام ويوتيوب وتيك توك، ما هوش ولدك، ما هوش بودكاست. نرجع، البودكاست هو محتوى صوتي موجود على منصات بث البودكاست وسلسلة حلقات يحكيوا على موضوع معين، ويكون فما رابط بيناتهم ينجم يكون ظاهر للناس اللي تسمع فينا، كما ينجم يكون رابط ماهوش ظاهر وماهوش صريح. هذا هو البودكاست.